بعد ما سمعنا النورمال والابنورمال هارت ساوندز نبتدي نسمع المسافة بين الفيرست والسكند هارت ساوندز، يعني السيستولي، ونحاول نعرف إذا كانت المسافة دي فاضية ولا فيها ميرمر. في أحوال الهارت ساوندز نفسها تبقى مش مسموعة، وفي الحالة دي الواحد يعرف السيستولي من دايستولي عن طريق التايمينج بواسطة الإيبكس بيت أو الكاروتيد بالس. يعني الميرمر اللي تبتدي مع رفعة الإيبكس أو رفعة الكاروتيد بالس تبقى سيستوليك، واللي بتيجي بعد نزلتهم تبقى دايستوليك. في أحوال نادرة لما نيجي نعمل تايمينج لشيء شبه الميرمر بنجده ولا سيستوليك بالظبط ولا دايستوليك بالظبط، إنما موجود في كل الكاردياك سايكل وملوش ريليشن لفيز معين، وصوته أقرب للخرفشة منه لصوت الميرمرز اللي احنا متعودين عليها. ده بيبقى بيريكارديال راب. هنسمع دلوقتي راب، وإن كان مش تيبيكال في الكواليتي لكن تيبيكال في التايمينج. هسمعكم صوت حالة فيها both systolic and diastolic murmurs عشان تعرفوا الفرق بينها وبين الرب. تعالوا ندرس الديفرنشال دايجنوزس بتاع السيستوليك والدايستوليك ميرمرز في الاوسكالتاتوري ارياز المختلفة. نبتدي اولا بالمايترال اريا. حطينا سماعة على الابكس وسمعنا السيستوليك ميرمر زي دي. الخطوة الثانية إننا ندور على السايت اوف ماكسيمم انتنسيتي، وكذلك الدايركشن اوف سيلكتيف بروباجيشن عن طريق إن احنا نحرك السماعة سنتي سنتي، أولا في اتجاه الأكزيلا، وبعد كده في اتجاه الاسترنم، وأخيرا في اتجاه الأيورتيك اريا، ونشوف أولا الحتة اللي فيها الميرمر أعلى ما يمكن، ثانيا إذا كانت بروباجيتد أحسن ناحية الأكزيلا ولا ناحية الاسترنم. وحسب اللي هنلاقيه بالطريقة دي هنقسم السيستوليك ميرمرز إلى نوعين. أول نوع هو الميرمرز أعلى ما يمكن على الإيبكس، وكل ما نبعد عن الإيبكس بتكون الانتنسيتي بتاعتها أقل، لكن دي عادة بيكون البروباجيشن بتاعها ناحية الأكزيلا أحسن من البروباجيشن ناحية الاسترنم. دي هي الميرمر أو ماترال incompetence أو ماترال regurgitation أو ماترال insufficiency، كل دي مترادفات. تاني نوع هي ميرمر مسموعة أعلى ما يمكن في مكان تاني غير الإيبكس، لكن propagated للإيبكس، والبوينت اوف ماكسيمم انتنسيتي بتاعتها مثلا على الليفت ستيرنال بوردر أو على الأورتيك اريا. دي هنسيبها دلوقتي لأننا هنتكلم عليها لما نيجي ندسكاس الميرمرز في الارياز التانية. إذا كانت الميرمر ماكسيمال على الإيبكس وبروباجيتد للأكزيلا تبقى مايترال ريجرجيتيشن. خطوتنا الثانية إن احنا نحدد التايمينج الدقيق في داخل السيستلي للميرمر دي. في العادة الماترال ريجرجيتيشن بيدي بان سيستوليك ميرمر. بان سيستوليك يعني لها 3 خواص. أولا تكون مبتدية من الفيرست ساوند لدرجة إن الفيرست ساوند بيبقى جزء من الميرمر ويمكن يكون مش واضح، يعني مفرد. ثانيا إن الانتنسيتي بتاعتها واحدة لا تتغير من الأول للآخر. ثالثا وده مش شرط ضروري إنها تكون واصلة لحد السكند ساوند، يعني مالية السيستلي كله. تعالوا نسمع الخواص ال3 دول في الميرمر اللي جاي.
طبعا في فاريشنز على كده. مثلا ساعات الميرمر بتاعة الماترال انكومبتنس بتكون ليت سيستوليك، يعني النص الأول من السيستلي فاضي، والميرمر بتبتدي في النص الثاني وتوصل للسكند هارت ساوند، زي المثال الآتي. ده بيحصل في حالات الماترال ريجرجيتيشن اللي سببها prolapse of the mitral valve. في حالات الماترال prolapse الليت سيستوليك ميرمر كتير ما بتكون مبتدية بميد سيستوليك كليك اللي احنا سمعناها قبل كده، والاتنين سوا بيسموهم كليك ميرمر سيندروم. هنسمع دلوقتي تاني الميد سيستوليك كليك لوحدها. وكمان نسمع تاني الليت سيستوليك ميرمر في حالة تانية لوحدها. دلوقتي بقى نسمع الكليك والميرمر مع بعض، يعني هنسمع الأول الفيرست ساوند ثم الميد سيستوليك كليك followed by late systolic murmur وأخيرا السكند ساوند. لاحظوا إن الميرمر ما بتبتديش إلا بعد الكليك، وإن الفيرست part of the systole is clear. إلى جانب التايمينج لازم نحدد البيتش والكاركتر بتاعة الميرمر. الميرمر بتاعة الماترال انكومبتنس بيقال لها بلوينج، وده لأنها نسبيا هاي بيتشد وما فيهاش خروشة. نسمعها تاني ونركز الدور ده على البلوينج كاركتر. وعشان نقدر نابريشيت الكواليتي دي كويس، تعالوا نسمع مثال من هارش ميرمر، يعني فيها خروشة. أخيرا لازم نقيم الانتنسيتي بتاعت الميرمر. هل هي very faint بحيث ان وجودها نفسه يبقى مشكوك فيه؟ دي تبقى جريد 1. اما الميرمر اللي ديفنتلي موجودة لكن faint تبقى جريد 2. جريد 3 اعلى شوية، وهكذا حتى نصل لجريد 6 اللي الميرمر فيه تتسمع والسماعة لسه ما لمستش التشيست وول. خلصنا من السيستوليك ميرمرز اللي الماكسيمم انتنسيتي بتاعتها على الايبكس. تعالوا بقى ندرس الديفرنشال دايجنوزس بتاع برضه سيستوليك ميرمر، لكن الماكسيمم انتنسيتي بتاعتها على اللور ليفت ستيرنال بوردر، يعني على الثيرد اند فورث سبيسز تو ذا ليفت اوف ذا ستيرنم اللي هي الترايكاسبيد اريا. دي بتبقى لوكالايزد على الحته دي، وبالكتير بتكون بروباجيتد لغايه الايبكس بس. اسبابها اما انها تكون ترايكاسبيد ريجرجيتيشن او ventricular septal defect او functional systolic murmur. السيستوليك ميرمر بتاعة الترايكاسبيد ريجرجيتيشن برضو ممكن نسميه ترايكاسبيد انكومبتنس او ترايكاسبيد انسفيشنسي، كل دي مترادفات. لها الخواص الاتيه: اولا بانسيستوليك، ثانيا عادة هاي بيتشد وبلوينج، ثالثا الحاجة المميزة للميرمر دي انها بتزيد during inspiration نتيجة ان الدم اللي واصل للرايت اتريم اند فنتكل بيزيد during inspiration عشان النيجاتيف انترا ثوراسيك بريشر بيسك البلاد. تعالوا بقى نسمع بانسيستوليك ميرمر اوف ترايكاسبيد انكومبتنس مسموع على ترايكاسبيد اريا، ولاحظوا الزيادة مع الانسبيريشن. صوت التنفس انا شلته عن طريق فلترز.
تاني differential diagnosis هو الventricular septal defect. ده بيدي pansystolic murmur بالشكل الآتي. المرمر دي هارشر شوية عن بتاعة tricuspid incompetence وغالبا معاها systolic thrill. إنما ساعات في الفنتريكولار سيبتال ديفكت المرمر بتكون قصيرة وما بتوصلش للسكند هارت ساوند، وده إذا كان في pulmonary hypertension أو إذا كان الفنتريكولار سيبتال ديفكت صغير وفي الماسكولار بارت اوف ذا سيبتم. وفي الحالة دي الكونتراكشن اوف ذا سيبتم during systole بيقفل على الديفكت وبيمنع الفلو اوف بلاد فيه وبالتالي يمنع المرمر. تعالوا نسمع ventricular septal defect مع شورت ميرمر موجودة بس لغاية الميدل بارت اوف systole. ثالث differential diagnosis هي الفانكشنال systolic murmur، ودي أول واحد وصفها هو ستيل، وعشان كده سموها ستيلز ميرمر، وبتكون شورت في أول ووسط السيستلي بس، وبيكون فيها زنة أو صوت موسيقي خفيف بيقولوا عليها بازنج، يعني فيها زز. تعالوا نسمعها كده. نتنقل للسيستوليك مامرز اللي البوينت اوف ماكسيمم انتنسيتي بتاعتها هي البيز، يعني الايورتيك والبالمونري ارياز. هنلاحظ ان السيستوليك مامرز دي ايا كان سببها الكاركتر بتاعتها والتايمينج مختلف عن البانسيستوليك مامر. هنا السيستوليك مامرز بيبتدوا بعد الفيرست ساوند بشويه وبينتهوا عاده قبل السكند ساوند بشويه، يعني مش بانسيستوليك. كمان من ناحيه الانتنسيتي بنجد انهم بيبتدوا صغيرين وبعد كده بيزيدوا بالتدريج لغايه ما يصلوا للماكسيمم بتاعهم في الميد سيستولي، وبعد كده يرجعوا يقلوا تاني، يعني دايموند شيبد او كريشندو دي كريشندو. المامر اللي بالشكل ده اسمهم ايجكشن، لانهم بيكونوا نتيجه الايجكشن اوف بلاد من اي فنتكل لاي جريت فيسل. نسمع كده ونركز على التايمينج والتشينج اوف انتنسيتي، يعني السيبريشن من الساوندز والدايموند شيب. نسمع دلوقتي typical pansystolic murmur للمقارنة. تعالوا بقى نعمل اختبار لنفسنا ونسمع الميرمر اللي جاية. يا ترى دي بانسيستوليك ولا ايجكشن؟ طبعا ايجكشن. كمان اختبار. ايه دي؟ برضه ايجكشن، وان كانت اطول شويه من اللي فاتت. لما الايجكشن ميرمر تبقى طويله قوي تقرب شويه من صوت البانسيستوليك زي الحاله اللي جايه. وفي الأحوال دي التفرقة ممكن تكون صعب ما بين الإيجكشن والبانسيستوليك ميرمر.
اتنين ejection systolic murmurs ممكن يكونوا موجودين على البالمونري. الأولى بتبقى هارش وطويلة، ودي بتاعة الكونجينيتال بالمونري ستينوزس زي الآتي. بعد ما سمعنا الميرمر حاولوا تنسوها وتركزوا على السكند ساوند. رجعوا الشريط واسمعوا الميرمر نفسها تاني. ملاحظين حاجة؟ السكند ساوند سبليت طبعا، لأن الرايت فنتكل بياخد وقت عشان يفضي، والسيستلي بتاعه بيبقى prolonged، فالبالمونري سكند ساوند بيبقى delayed، وكمان بيكون diminished شوية في الانتنسيتي عشان البريشر في البالمونري ارتري اللي بيقفل الفالف بيبقى واطي. على عكس كده لما يكون البالمونري ستينوزس جزء من تترالوجي اوف فالو، السكند ساوند بيتسمع في الودن كما لو كان سنجل وعالي شوية عن الطبيعي، وكله مكون من الايورتيك كومبوننت بس. تعالوا نسمع حالة فالوس تترالوجي. ونشوف كده هنعرف الاختبار اللي جاي. ايه رأيكم في السكند ساوند؟ طبعا سبليت، والسكند كومبوننت ضعيفة لأنها حالة congenital pulmonary stenosis. خدوا بالكم إن الانتنسيتي of the murmur ملهاش علاقة بالسيفيريتي of isolated pulmonary stenosis، لكن كل ما كان الستينوزيس سيفيرة كل ما كانت الميرمر أطول، مش أعلى في الانتنسيتي، أطول في الديوريشن، وكل ما كانت البالمونري component of the second sound أضعف. نرجع نسمع تاني حالة mild pulmonary stenosis مدية ejection systolic murmur، ولاحظوا إن الميرمر بتخلص قبل السكند ساوند بمسافة، والبالمونري component of the second sound مسموعة كويس. نسمع كمان حالة severe pulmonary stenosis مدية very long ejection systolic murmur واصلة للسكند ساوند ومغطية الايورتيك component of the second sound بحيث انه مش باين منها، اما البالمونري component فهي زي ما قلنا ضعيفة ومش مسموعة كويس. نعمل لنفسنا اختبار، دي يا ترى mild ولا severe؟ الإجابة ولا ده ولا ده، لكن بين الاثنين، وإن كانت أقرب شوية للسيفير. السبب الثاني للإيجكشن سيستوليك murmurs على البالمونري اريا هي إنها تكون functional systolic murmur. دي برضو إيجكشن لكن very short حتى عن المايلد بالمونري ستينوزس. كمان معاها السكند ساوند بيكون نورمال، ودي بتحصل مع أي هايبر دايناميك سيركوليشن، وكمان في حالات الانكريز فلو across the pulmonary valve. نسمع مثال للإيجكشن سيستوليك murmur اللي هي functional على البالمونري اريا. نفس الفانكشنال ايجكشن سيستوليك murmur ممكن تحصل كجزء من الاوسكالتاتري manifestations of pulmonary hypertension، وفي الحالة دي بيكون مع الميرمر في ejection click، والسكند ساوند بيكون closely split، والسكند component بتاعته اللي هي البالمونري component بتكون very accentuated زي المثال الآتي.
إذا إحنا حطينا السماعة على third and fourth spaces to the left of the sternum في حالات السيفير pulmonary hypertension هنسمع الإيجكشن سيستوليك ميرمر وهنسمع اللاود second sound، لكن كمان ممكن نسمع an early diastolic murmur نتيجة dilatation of the pulmonary valve ring زي الآتي. دلوقتي نتنقل للسيستوليك ميرمرز اللي البوينت اوف ماكسيمم انتنسيتي بتاعتها هي الايورتيك اريا. الميرمرز دول كلهم ايجكشن، واهم سبب لهم هو الايورتيك ستينوزس، سواء كان فالفولار او سب فالفولار يعني تحت الفالف، او سوبرا فالفولار يعني فوق الفالف. زي ما قلنا عن البالمونري ستينوزس، الميرمر بتاعت الايورتيك ستينوزس بتكون اولا ايجكشن سيستوليك، ثانيا هارش شويه، ثالثا الانتنسيتي بتاعتها ملهاش علاقه بالسيفيريتي. كل ما كان الايورتيك ستينوزس سيفيرر كل ما كانت الميرمر اطول، مش اعلى، اطول، بحيث ان very short ejection systolic murmur تساوي very mild aortic stenosis. نسمع بقى حالة mild aortic stenosis. وللمقارنة نسمع حالة severe aortic stenosis. لاحظوا ان في حالات السيفير ايورتيك ستينوزيس السكند ساوند بيكون ضعيف ويكاد يكون مش مسموع، لان الفالف بيبقى ريجيد وكالسيفايد وما بيقفلش وما بيفتحش كويس، والواحد ما يسمعش الا بس اللونج ايجكشن سيستوليك مامر تقريبا من غير سكند ساوند. رجعوا الشريط تاني واسمعوا الحاله اللي فاتت وركزوا على السكند ساوند. في الايرلي كيسز الفالف كاس بتكون سكند وفايبروزد لكن موبايل، فتحها يعمل ايجكشن كليك وقفلها يعمل سكند ساوند. وفي الحالات دي بنسمع الفيرست ساوند وبعديها على طول ايجكشن كليك ثم الايجكشن سيستوليك مامر ثم السكند ساوند زي الحاله اللي جايه. لاحظوا كمان ان الميرمر بتاعت الايورتيك ستينوزيس بتبقى سيلكتيفلي بروباجيتد للنك وبتتسمع كويس على الكاروتيد ارتري، لكن ساعات بتبقى برضه بروباجيتد كويس للايبكس، وخاصة في حالات الايورتيك ستينوزيس اللي بتحصل في الاولد ايج. السبب الثاني للايجكشن سيستوليك ميرمر على الايورتيك اريا هو الفانكشنال سيستوليك ميرمر اللي بتتسمع في حالات الهايبر دايناميك سيركوليشن، وكمان في حالات الهايبرتنشن وحالات الايورتيك انيوريزم. وفي حالات الهايبرتنشن والانيوريزم السكند ساوند بيكون لاود وبيكون له رنه يعني رينجنج سكند ساوند زي الحاله اللي جايه.